اطيب عشاء صحي ب5 دقائق. اول شيء بنجيب الذرة وبنقشرها. وهلا بننزلهم على الصلع. وهلا لبين ما تستوي الذرة بنكون نظفنا القريدس. نجيب مقلة وشوية زبدة. هاي القريدس نقلبهم شوي على النار، رشة كمون، رشة بابريكا، حبة كيري، شوية حار، ورشة ملح. وهلا بعد ما استوى الذرة، وهلا بعد ما استوت الذرة نفرطها. بسم الله. وهلا بننزلهم هون، ننزل عليهم شوية زبدة وشوية جزر وبنحركهم. ننزل عليهم شوية فلفل أسود، شوية باربيكيو، شوية كمون، حار ناعم، كيري. ننزل عليهم الملح، ننزل عليهم الموزاريلا. نجيب كيسيتوس وبنفرطه. عليهم القريدس. هلا بننزلهم بالصحن. بنزينه بالحامض. وهيدي كانت النتيجة. شوفوا ما شاء الله ما أحلى هالصحن. هيك صار عنا أطيب عشاء صحي ب5 دقايق. وبنقول بسم الله ومنضوق. جربوها ولا تنسونا من اللايك والاشتراك.